السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وانتم كتشوفوا هاد الفيديو ديالي. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لي تيسيو مسكولار، ولكن بعدا بغيت نقول لكم راه انا مريضه شويه والصوت غادي يكون شويه مخربق، ولكن كان خصني نحضر هاد الفيديو اليوم حيت بزاف منكم صيفطوا لي دي ميساج باللي خصني بغاوني نكمل لهم ليستو قبل من ليكزام حيت ما بقى والو. وهو داكشي علاش غير سمحوا لي حيت صوتي مخربق شويه ولكن ماشي لخاطري. المهم الا لقيتو شي مشكله ولا شي حاجه ما مفهوماش خليوها ليا في كومونتير والله يسهل عليكم كاملين. اذا نبداو على بركه الله. نشوفوا لي تيسي مسكولار. اول حاجه غادي نشوفوها هما لي سيلول ديال لي تيسي مسكولار كيفاش كيكونوا اولا شنو هما الخاصيات اللي كيتميزوا بهم. اول خاصيه اللي هي الونجي، اكزيتابل، كونستراكتيل. الونجي شنو يعني؟ زعما هذيك ما بين الخصائص ديال ديك الخليه اللي كاينه هي التمدد. الونجي يعني شي خليه قابله للتمدد. اما بالنسبه للاكزيتابل يعني دغيا كتستجب. اما بالنسبه للكونتراكتيل يعني عندها خاصيه التقلص، حيت عندنا خاصيه ديال التمدد وخاصيه ديال التقلص فاش العضله كتجمع. المهم غادي نشوفوا 3 تيب دو تيسي مسكولار. اول نوع غادي نشوفوا هو لي تيسي مسكولار سكوليتيك. بالنسبه للتيسي مسكولار سكوليتيك كنشوفوا لي كاركتيرستيك ديالو. Myocyte lent et cylindrique à plusieurs noyaux, aspect strié lié, alignement parfait des myofilaments. ما بين لي كاركتيرستيك ديالو هو كيتكون لنا واحد الحزم من الالياف على شكل اسطوانيه. غادي نخلي لكم واحد الصوره في الاخر ديال الفيديو غادي تشوفوا كل تيسي كيفاش داير. قلنا اسطوانيه وستريي، المهم فيها الخطوط. الفونكسيون ديالو موبيليتي يعني التنقليه. muscle volontaire permet le mouvement de volontaire sous contrôle du système central. يعني هاد التيسي هذا مسكولار سكوليتيك شنو كيدير لنا؟ كيسمح لنا الحركات الاراديه. نشوف دابا تيسي مسكولار كاردياك. بالنسبه للتيسي مسكولار كاردياك لي كاركتير ديالو اونيك، paroi du cœur, cellules allongées, striées, monocliées, ramifiées. هو كيكون لنا في الجدران ديال القلب وكيتكون لنا من دي سيلول الونجي يعني خلايا ممدده وهو واحد النواه. الفونكسيون ديالو كونتراكتيليتي كاردياك يعني سيركولاسيون دو سون. كيفاش زعما؟ يعني انقباض القلب وبالتالي كيساهم لنا في الدوره الدمويه. permet la contraction spontanée et rythmique et les sous contrôle du système nerveux végétatif. كيسمح لنا لداك الانكماش التلقائي والايقاعي وهو تحت السيطره ديال واحد الجهاز عصبي. اما بالنسبه للنوع الثالث فهو تيسي مسكولار ليس. les caractères dialo très répandus dans l'organisme participent à la régulation des grandes fonctions digestives, respiratoires, circulatoires. وهو كيشارك لنا في واحد التنظيم ديال الوظائف الرئيسيه. شنو هما هاد الوظائف الرئيسيه؟ في حالاش ديجيستيف الجهاز الهضمي، ريسبيراتوار الوظيفه ديال الجهاز التنفسي، سيركولاتوار وظيفه ديال الدوره الدمويه. La cellule musculaire lisse est fusiforme et allongée de taille variable. هاد لي سيلول مسكولير ليس كيكونوا فيهم واحد لي سيلول الونجي وعندهم واحد الحجم متغير. parmi les caractéristiques ديال هاد السيلول هذا ديال هاد تيسي مسكولير نويو اونيك سنترال نواه وحيده مركزيه. سيتوبلازم بريزون دو زون. السيتوبلازم ديالو كاين فيهم دو زون autour de deux pôles du noyau les organites vitaux de la cellule. الزون الاولى اللي هي كتكون فيها دو بول دو نويو اورغانيت فيتو دو لا سيلول زعما عضيات حيويه. اما لا زون الثانيه لزون كونستيتيي دو ميوفيلامون فيلامون داكتين وميوزين. اما بالنسبه لا ممبران بلازميك وزائد لا لام بازال فكيشكلوا لنا لا زون دو جونكسيون يعني منطقه التقاطع. permet le mouvement non volontaire sous contrôle du système nerveux végétatif. هاد التيسي مسكولير ليس كيمكن لنا من الحركات non volontaire يعني لا إرادية.
هو اللي مسموح لنا بالحركات اللا إرادية.